بالبيت عندنا طاقة هيك صغيرة كنت أعملها المذبح، أقعد أقدس أعمل مبخرة. من الطفولة لأعلى رتبة بالكنيسة المارونية. نحن منا أقلية، نحن موجودين هون بهالشرق من 2000 سنة، وأنا عشت بعدين مع المسلمين، أنا قبلهم 600 سنة. في حاجز بهدي الأصوليات وبهدي الإرهاب هو الحضور المسيحي. غبطة البطرك مار بشارة بطرس الراعي بمقابلة جريئة وحصرية لل MTV. اللبنانيين بيعرفوا يخلقوا العقد وبيعرفوا يحلوا العقد. الشيء اللي صار خرق جدار اللاصقة. بكل فخر مع إلسا يزبك شرباتي. Libano è modello e esempio per l'Oriente e per l'Occidente. هالخميس 9:30 على ال MTV.